أحلى شي إنه نضال، الست نضال شوكولامو، طالعة بمقابلة وعم بتقول إنه بشار الأسد وماهر الأسد يعني هن اختفوا، ما هربوا، ما صرحوا إنه هن هربوا، كأنه اللي بيهرب لازم يصرح. فهذا دليل إنه في احتمال يرجعوا، يعني هي عندها أمل إنه هن يرجعوا. بس تساؤل هيك على الهامش يعني من سوريا على قدها، يعني ست لبنانية مثلها شو بيهمها مثلا؟ عن جد عن جد انتو قولوا لي بال comment شو مصلحتها مثلا إذا دولة تانية كان في رئيس معين أو رئيس تاني أو غيره أو غيراته. يعني هل معقول كانت عم بتشارك بتجارة وصناعة البونبون يلي كان مسؤول عنها ماهر الأسد مثلا، ولا شو؟ عن جد شو يعني؟ كتير هيك كتير غريب إنه ليه هالحقد الدفين عندها ضد السوريين، تجاه السوريين؟ ليه سيدة شوكولامو؟ ممكن تجاوبينا لو سمحتي؟